Coucou، السلام عليكم البنات، واش راكم؟ نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل ملاح، تكونوا avec une bonne santé ان شاء الله. أزول فلاك خواتاتي حدين، ان شاء الله تيميكم bien avec une bonne santé ان شاء الله. مرحبا بيكم تاع ma chaîne. صحة عيدكم البنات، ان شاء الله يا ربي تكونوا عيدتوا كامل ملاح. صحة العيد والعيد المنى مربوح ان شاء الله. Alors البنات، اليوم جيتكم بروتيني تاع نهار اليوم، تاع اليوم الاول تاع العيد. كما قلت لكم في الاول. بديت لكم بالتكبيرات تاع الجامع. سمحوا لي البنات على la voix parce que vraiment راني مريضه، صافي شوية كاين اللي يتقلقوا شوية من la voix، alors je suis désolée. Alors هنا البنات، اول حاجة كما كامل بيوت الجزائرية، الحاجة الاولانية نبدو بها هي البزلوف والدواره bien sûr. Alors هنايا ما حبيتش نوريكم داك كيما راك تعرفوا، parce que كاين ناس تعرفهم زعما يعيفوا. Alors هنايا درتكم directement et en plus تانيك مع التصوار والشغل وكل شيء، صافي c'est difficile باش تخدموا une vidéo. معليش، كما كتشوفوا البنات، اول حاجة اللي بدينا فيها كما كامل الناس نبدا بوزلو فينا الدواره، نكسيتيوك في الجهة. كملنا البنات الدواره وبوزلوف et après bien sûr النقاوه والنظافة، كلشي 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 في العيد الكبير الا ال nettoyage. ال nettoyage لازم. هذه هي البنات، اسمحوا لي، هذه هي البنات. انا بعد ما كملنا الدواره والبزلوف يعني ونيتواينا كامل، نقولوا اعضاء كامل نقيناهم، نيتواينا كل شيء. Alors هنايا روحت باش نيتواي كامل، يعني كامل الصوالح اللي خدمنا بيهم نيتوايناهم كامل. هنايا الطابونه تاعها، هذيك la table تاعها ما درت لهاش الالومنيوم parce que ما كانش عندي le temps باش نديرها الالومنيوم، صافي درنا directement البوزلوف عليها. هذه هي انا البنات، كما كتعرفوا القهوة لازم. كنت كي كي حدايا بعد ما نكفايو بوزلوف النينا الدواره، راح directement باش نيتوايغ لي حاله خاصهم باش تكسر اللي دا مني. ويا نظام باش نكسر الريحة يوك. هذه هي البنات. وهنايا بابا استكلف لنا يعني بهاد الكبده والقلب وهذاك تاني الكلاوي هذوك باش يعني هذا هو فطورنا. وانا déjà كاين نيتوايت كامل الحالة، بعد خدمت 5 5، درت الشطيحه تاع الدواره خدمتها 5 5. هي normalement حنايا ما مداريش ما موالفينش يعني نديرو شطيطحه، صافي كانوا عندنا ضياف، صافي درنا زودنا هاد الشيء درناه مع الدواره. سمحت هي كانت حدانا في la voix parce que شوية هلكه. هذه هي هنا البنات، كما كتعرفوا كامل بيوت الجزائرية هادو هما العيد تاعهم، لازم يكون معاونا، لازم امتاونيوك باش نكفو شغالة النازيك، يعني يكون فيه العيا mais obligé. Alors البنات، هذه كانت بالنسبة la vidéo تاعي تاع اليوم. نتمنى ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم وشاركت معكم ولو القليل، parce que c'est difficile باش تخدموا une vidéo، parce que مع التصوير ومع يعني يد من ويد من ماشي حاجة سهلة. Alors ان شاء الله يا ربي تكونوا عيطتوا كامل مليح وتعيطتوا كامل bien، ونتمنى لكم ان شاء الله عيد مربوح عليكم وعلى كامل عائلة تاعكم. الى فيديو اخرى ان شاء الله، تهلاو في روحكم، bye bye.